من سيحدثه اليوم عن بغداد، حيث يعكس نهر دجلة أضواء المآذن كل مساء كسماء ثانية تحت الأرض، وعن دمشق المدينة العتيقة، حيث ينمو الياسمين فوق جدران حجرية ضاربة في أعماق التاريخ، وعن قرطبة المدينة التي توهجت كشعلة عند طرف أوروبا بينما غطت بقية تلك القارة في الظلام. استقر الجواب في صدره: لا أحد. ولذلك اتخذ طارق القرار الأهم في حياته، قرار سيجعل منه أسطورة لقبها المهاجر. إن لم يكن هناك من يروي له الحكايات فسيذهب ليعيشها بنفسه. في تلك الليلة وهو مستلق على حصيره بينما نامت القرية من حوله، حدق طارق في النجوم عبر نافذته الصغيرة، وشعر بتوجس يعصف في صدره. ماذا لو كان الطريق طويلا للغاية؟ ماذا لو احتاجت إليه عائلته؟ ماذا لو لم يكن كفءا لذلك؟ لكن تحت ذلك الخوف كان هناك شيء أقوى، يقين لا تفسير له ولا يحتاج إلى تفسير. وقبل بزوغ الفجر أخبر والديه، فأمسكت أمه بوجهه بين يديها كما تفعل الأمهات حين يحفظن ملامح أبنائهن عن ظهر قلب، بينما وضع أبوه يدا ثابتة على كتفه واكتفى بالقول: توخى الحذر، تعلم بإتقان، وعد بحكمة أكبر. لم يغادره الخوف، لكن طارقا اختار السير نحو بغداد رغم كل شيء. حزم طارق حقيبة جلدية صغيرة، بعض الملابس البديلة، وبضع عملات معدنية ملفوفة في قطعة قماش، ودفترا خاليا من السطور. غادرت القافلة بعد 3 أيام من أطراف القرية في الساعة التي يتحول فيها لون السماء من الأسود إلى الأزرق الداكن، وتبدأ فيها النجوم بالتراجع. كانت تضم 12 جملا، علقت في أعناقها أجراس نحاسية صغيرة ترن مع كل خطوة، وكان هناك 4 تجار وحارسان يتقلدان السيوف، وقائد للقافلة يدعى حسان، رجل عريض المنكبين لوحته الشمس، قليل الكلام وذو عينين حاسمتين. قام بهذه الرحلة مرات كثيرة حتى بات يشق طريقه فيها كما يتنفس الآخرون. فاوض طارق على مرافقتهم في الرحلة مقابل المساعدة في تحميل وتفريغ البضائع عند كل محطة. تأمل حسان للحظة طويلة ثم هز كتفيه وقال: يمكنك المجيء، حاول ألا تبطئ الركب. توارت القرية خلفهم بشكل تدريجي، كما تختفي كل الأشياء التي نحبها للأبد. أولا المسجد، ثم أسطح المنازل، ثم أشجار النخيل، ثم الشكل العام للمكان، وبعدها لم يبق سوى الصحراء والطريق وأصوات الأجراس. لم تكن الصحراء كما تخيلها طارق، لقد ظن أنها خاوية، لكنها لم تكن كذلك. كانت مفعمة بالرياح والصمت والضوء والحرارة وتحركات الرمال المستمرة التي جعلت الأفق يبدو ككائن حي. في النهار صبغت الشمس الأرض باللون الذهبي وضغطت على كل شيء بثقل مادي ملموس، وفي الليل حل البرد دون سابق إنذار، وكشفت السماء عن نجوم تفوق ما رآه قط في قريته، مصطفة في أنساق بدت وكأنها متعمدة، كما لو أن أحدا كتب رسالة ولم يتعلم هو كيفية قراءتها بعد. تحدث التجار حول نار المخيم عن حروب في ولايات بعيدة، وعن أسعار الحرير والتوابل، وعن مدن سقطت وأخرى قامت، وشيئا فشيئا أخذوا يتحدثون بأصوات خافتة عن شيء آخر. قطاع الطرق، عصابة تسيطر على طرق معينة في عمق الصحراء، رجال عديمو الرحمة نهبوا 3 قوافل خلال العام المنصرم ولم يتركوا وراءهم شيئا ذا قيمة. استمع طارق ولم ينبس ببنت شفه، لكنه بدأ يتذكر باهتمام متزايد تفاصيل معينة ذكرها الشيخ في إحدى جلساتهم المسائية عن جغرافية هذه المنطقة، وعن واد رسم في الخرائط التجارية القديمة
لكن معظم المسافرين في وقتنا الحاضر قد نسوه. ممر يعبر فجوة في التكوينات الصخرية الشرقية يبعد المسافر عن الطريق الرئيسي، لكنه ينقله بأمان إلى الجانب الآخر. لم يكن يعرف حين سمع الأمر لأول مرة لماذا كان الشيخ يحدثه عن واد في منتصف قصة عن مكتبات بغداد، لكنه بدأ الآن يفهم السبب. وفي اليوم الرابع تغيرت الصحراء. أصاب الاضطراب الجمال قبل أن يدرك البشر السبب، فراحت تجذب حبال المقاد، وعيونها الكبيرة تدور في ترقب، وبدت أصوات الأجراس أعلى في ذلك الهدوء المفاجئ. رفع حسان يده فتباطأت القافلة. تسلق أحد الحراس صخرة مرتفعة ليستطلع الشرق، وعاد يمتضي جواده مسرعا أكثر مما كان حين ذهب. سحابة غبار تأتي من الشرق والشرق النصفي وتتحرك باتجاههم، وما تلا ذلك كان حالة من الذعر العارم. بدأ التجار بالصراخ، وأصدرت الجمال أصواتا صاخبة. كان حسان يحاول اتخاذ قرار دون معلومات كافية وبلا أي خيارات جيدة على الطريق المعتاد. حينئذ شق طارق طريقه نحو المقدمة وقال: هناك طريق آخر، ممر واد ضيق نحو الشمال الغربي، ويبعد أقل من ربع ساعة من موقعنا هذا إن تحركنا على الفور. حدق به حسان مستنكرا وقال: أنت فتى من قرية لم تقطع هذه الرحلة قط؟ فأجابه: شيخي قطعها منذ 40 عاما، ووصفها لي بتفاصيل أخاطر عليها بالعمر. فقال حسان: أنت تضع أرواحنا جميعا على المحك. رد طارق: إذن فلأتحمل أنا هذه المسؤولية. مرت لحظة بدت أطول بكثير من وقتها الفعلي، ثم أصدر حسان أمره. تحركوا بسرعة خاطفة، أسرع من السرعة المعتادة للجمال، تدفعهم الأصوات التي باتت مسموعة خلفهم، وقع حوافر وصيحات، والضجيج المنظم والمرعب لرجال يتخذون من العنف مهنة. وظهرت التكوينات الصخرية حيثما أخبر طارق. كان الوادي شديد الضيق، يتسع بالكاد لمرور الجمال، فانحشرت فيه وتجاوزته جملا تلو الآخر، في حين شكل الحراس خطا دفاعيا خلفيا بسيوفهم المسلولة. أما العاصفة الرملية التي كانت تتشكل على الجانب البعيد من الصخور فقد ضربت مسار الغزاة كأنها جدار صلب، محت من خلفها كل آثار القافلة. ومن داخل الوادي أمكن لطارق سماع صوت العاصفة، ثم تدريجيا لم يعد يسمع أي شيء آخر. برزوا إلى الجانب الآخر حين بدأ الضوء يميل إلى اللون البرتقالي. وسط هذه الفوضى تمزقت 3 أكياس من البضائع المعلقة على ظهر أحد الجمال، وأصيب أحد الحراس بجرح غائر في ساعده، سيترك ندبة لكنه سيلتئم. ارتجفت أوصال القافلة وتلاحقت أنفاسها بشدة، لكنها بقيت على قيد الحياة. رمق حسان طارقا بنظرة طويلة، ثم أومأ برأسه مرة واحدة واستدار عائدا إلى الطريق. في تلك الليلة حول نار المخيم لم يقص أحد أي حكايات. جلسوا في ذلك الصمت المميز لأناس تذكروا لتوهم أن حياتهم ليست مضمونة. جلس طارق منتحيا جانبا وحدق بالنجوم، وشعر بشيء مختلف يعتلج في نفسه، ليس فخرا على وجه التحديد، بل شيء أهدأ وأكثر رسوخا من الفخر. لقد قضى طيلة حياته قابعا في سكون ليستمع إلى الحكايات، وفي الصمت الذي أعقب العاصفة تلاشى ذلك الصبي الذي غادر قريته، وحل محله رجل امتحنته الصحراء وقبلت بوجوده. وبعد انقضاء 3 أسابيع على رحيله من الديار، في أمسية انبسط الضوء خافتا وذهبيا عبر الأرض، بلغت القافلة قمة مرتفع ممتد على الطريق، فتوقف حسان ولم ينطق بحرف، وهكذا أدرك طارق أن شيئا مهيبا ينتظرهم في الأمام. تقدم إلى المقدمة وألقى نظرة. قباب تلتقط آخر خيوط شمس النهار وتعكسها ببريق ساطع، مآذن تنتصب كأصابع تشير إلى السماء،
وشريط فضي عريض يمثل نهر دجلة الذي يتلوى مخترقا كل ذلك، وعلى ضفافه تربع مدينة هائلة الاتساع تبدو أقرب إلى كيان أزلي موجود منذ القدم من كونها مجرد مدينة بناها البشر، وكأن بقية أنحاء العالم قد نمت وترعرعت من حولها. مدينة العلماء، مدينة المكتبات، المدينة التي وصفها له الشيخ 1000 مرة في مسجد صغير تغطيه الأتربة على أقراف العالم. إنها بغداد. وقف طارق يطالعها حتى خفت الضوء، وتحولت المدينة إلى حقل من المصابيح والنيران الممتدة إلى الأفق، وأحس بدموعه تنهمر ليس من شدة الحزن، بل من ذلك الشعور الفريد والغامر بالوصول إلى مكان ظللت ترتحل إليه طيلة حياتك دون أن تدرك ذلك. لقد جاء باحثاً عن المعرفة، وجاء ليكرم ذكرى رجل علمه أن العالم أكبر من أن تستوعبه أية قرية. لقد جاء لأن باباً أوصد فاختار أن يمضي نحو باب آخر. كان يظن أنه يصل إلى مجرد مدينة، ولم يكن يعلم بعد أنه يدخل محراب القدر.